واش لي زامي تاعي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في نهار جديد، او مرحبا بكم في ماشي فلوق ولكن فيديو، باسكو ما نقدرش نخرجوا. كاين الكونفينمون في فرنسا، ديكو غادي نبقاو في الدار. نجاوب لكم على واحد السؤال اللي سولتوني بزاف المرات. باش كتمونتي شنو هو احسن لوجيسيال المونتاج، واش المونتاج سهل ولا صعيب؟ المهم غادي نجاوب لكم على هاد الاسئله كاملين في هذا الفيديو. غادي نوريكم احسن لوجيسيال باش تقدر دير المونتاج، واحد لوجيسيال اللي فريمون واعر تاع بصح، ماشي شي حاجه ولكن والله الا واعر ومسروع، وتا السورفاس تاعو كتبان سهله وميم طون فيه بزاف تاع الحوايج. مهيب. لوجيسيال اش كنهضروا اليوم هو فيلموغا. غادي نوريكم كيفاش كندير فيه المونتاج وكيفاش كنخدم به، ونوريكم كيفاش تقدروا تخدموا به حتى نتوما. اوكي فوالا، دابا غادي ندخلوا لللوجيسيال، ندخلوا للفيلموغا اللي كاين هنايا. غادي تشوفوا شي حاجه فيه اللي بغيتو غادي تلقاو فيه، ماشي معقد وماشي صعيب، وتقدروا ديروا فيه مونتاج بواحد الطريقه سهله بزاف ودغيا. غنشوفوا هادشي كامل في الفيديو. ها هو التحل دابا. هادي هي لا سورفاس تاع فيلموغا كذا. اول حاجه كندير انايا، كيطلع لك الاشعارات ولا بتشري دي باك ولا بتشري شي حويجات. اول حاجه كنديرها هي كنمشي نشوف الميزاجور، واش كاين شي ميزاجور جديده ولا لا. سي بون، كاين ديجا فيها جور. نهضروا على سورفاس دغيا فيت فين، نوريكم سورفاس لاش كتشبه. هاد الجهه هادي اللي كتبان لكم هنا فين كاينه لا سوري كحله، هادي ليكرون فاش كتشوفوا الخدمه اللي كتخدموا. هاد الجهه هنايا فاش كتحطوا الفيديوهات اللي بديتو تخدموا عليهم، في هنايا كديروا امبورتي، غادي نامبورتي الفيديو. وفي هاد البلاصه لتحت هادي هي فاش كتقدر تخدم المونتاج تاعك. تقدر تقطع الفيديو، تزيد واحد جينيريك، تزيد الكتابه، تزيد لي بيتي. كلشي هادشي كيدار هنايا واي واحد يقدر يتعلم ليها. غادي نبداو كاع لي زاكسيسوار اللي فيه دابا. عندكم الميديا هي هادي، اوديو. كاين بزاف تاع الموسيقى اللي بدو اللي تقدر تستعمل في الفيديوهات تاعك. نشوفوا باغ اكزومبل هادي نسمعوا ليها. كاين بزاف تاع المزيكا اللي تقدر تستعمل. نسمعوا لهادي. نخليكم بيان سور لو ليان تاعو ولا بيتيليشارجيو، غادي نخليه لكم في تحت الفيديو. ساهل بزاف، نخليكم ليا مع تدخل وتختار واش بدي تيليشارجي الماك ولا الويندوز، وكتوطا غادي تيليشارجيك في البيسي تاعك. هنا كاين لي تيتر الجينيريك، تقدر دير دي فيديوهات ودير تزيد لهم تيتر بحال هكا. هنا كتبدل، هنا كدير السميه تاعك ولا سميه لاشين تاعك. كاين بزاف، كاين شي اللي مهيبين. شوف بحال هادي. دابا هنا اي حاجه تقدر تكتبوا فيه، تكتب فيه السميه تاعك، سميه تاع لاشين تاعك ولا لي بيتي. المهم هنا فين شفتوا التيتر كاين بزاف تاع لي تيتر، شي حاجه واعره، شي حاجه زوينه فريمون. نو زوين بزاف، واعر التيتر. كاين هذا، كاين بزاف كما كتشوفوا هنايا. غادي نمشيو للترانزيسيون. هنا لي ترانزيسيون باش دوز من اللقطه من فيديو لفيديو، تقدر تستعمل اي حاجه هنايا. كاين هنا لي زيفي، انا تقدر دير تعطي دي لوك للفيديو تاعك. هذا لي زيفي اون في ديري بحال لي فيلتر تاع انستغرام، تقدر تبدل الكولور والضوء الفيديو تاعك، تعطيه واحد الكولور اخر، واحد الذوق اخر. عندك الماسك الا بغيت دير تتخبي الوجه تاع شي واحد. نديزو الاليمون كاين شي تويشيات واعرين تقدر تحطهم في الفيديوهات بحال هذا. يلا شارجيتو دابا. وجا كيضحك. على يمين. هذا واعر، الله الا واعر. هنا ايكرون بارطاجي، تقدر دير جوج فيديوهات في واحد الفيديو، تقدر دير ثلاثه الفيديوهات في واحد الفيديو، اربعه تاع الفيديوهات في واحد الفيديو. يعني تقسم ليكرون تاعك، تقسم على اربعه وتحط اربعه الفيديوهات كما كتشوف هنا. الفيديو الاول هنا، الفيديو الثاني هنا، الثالث هنا، الرابع هنا. تقدر تمشي شحال دير خمسه الفيديوهات في واحد الفيديو، سي با مال. زين. الماكسيموم هي 6، فوالا تقدر دير 6. دابا غادي نشوفوا كيفاش نديروا المونتاج للفيديو. غادي نامبورتي واحد الفيديو، نكليكي هنايا كتطلع هنايا كيحل لك. انا الفيديو كنت حطيته في الديسك دور تاعي اكسترن، سميتو فيديو فيلموغا. هما غادي نديرو عليهم تجربه، غادي نكسبورتيهم دغيا. شتي دغيا مع داك ليكسبورتي دغيا تحط ليا في اللوجيسيال تاعي. هذا واحد الفلوق اللي ما حطيت، باش تزيدوا لهنايا. نرجع هذه الاول.
تقدر تجيبو وتحطو هنايا. فوالا كنت صورته ب 25 ايماج باغ سكوند. هذا دابا هو الفيديو باش تصغر هادشي، باش تصغر مع دابا طويل. شتيت كتشوف هاد السهم هنايا كيبان صغير بزاف، باش يولي قصير كتجي كتشدو من هنايا كتوطا كليك وكتجرو كيصغر. من هنا ما كيتقطعش الفيديو، ما كيوليش قصير ولا شي حاجه، لا كنشد بزاف على البلاصه ورجعنا قصير، ولكن كيبقى نفس المده تاع الزمن. يعني فيه 45 ثانيه، واخا درت هكا غتبقى فيه 45 ثانيه، يعني ما قطعناش باش نكونوا واضحين. صغرت التايم لاب. فوالا انا تقدر كما شفتوا هنايا، انا فيه كيبان لكم الفيديو اللي كتخدم عليه. هذا واحد الفلوق اللي مازال ما تلاح بور لونستون. فاش كنصور لكم هذا مازال ما تلاح، باقي كاين عندي الديسك دور باقي خدام عليه. باغ اكزومبل فوالا بغيت نحبس من هنايا، غنجي لهنايا وكاين عندك هذا المقص. هذا المقص هذا كتقدر توط عليه وكتقطع الفيديو، كتسيليكسيوني البلاصه اللي ما بغيتيش وكدير سوبريمي من الكلافي تاع البيسي تاعك، كتسوبريمي. نخلي حتى لهنايا، بيت حتى لهنايا. دابا كندير تجربه، ما كنديرش، نحاول ندير شي مونتاج تاع شي حاجات نوريكم كيفاش تقدر تخدم به. خليت هذا المرسوق قطعته. دابا هذا اللي بيت انايا لهنايا غادي نقطع، نحيد الصوت. الا بغيت تحيد الصوت كتوطا على الشرطه اللي كاينه هنايا وكتهبطو لتحت. ها هو غادي نوطا عليه وغادي نهبطو لتحت. ما كيبقاش الصوت في الفيديو، باقي شويه. غنهبطو حتى ل 60 دي بي. صافي. المهم هادشي كامل ما باش نخليه، غنوطا على هادشي. ما بغيتش كما قلت لكم، ما بغيت تصغروا كتصغر هكا. نمسح هاد المرسوم، نجر هذا نحطو هنايا قدامو، نقطع الصوت. هذا هاد الايماج هادي هو هنايا. هاد الايماج هادي كنت صورتها في ستاد تاع مدريد عند كاع لي كوب. ماشي هنايا، هنا هاد اللقطه كنت صورتها في ستاد تاع مدريد. المهم كتوطا على اسباس باش دير بوز، اسباس باش تعاود تكمل تشوف الفيديو، اسباس باش دير بوز تاع جلسه. هذا دابا باش ندير ليه نقطع، ناخذ واحد المرسو صغير هادي بالمقص اللي كاين هنا، نوطا نقطع هذا نشدو. ماش نديرو مونتاج حتى نشدو كاع ليماج اللي بينا، نجرو هذا حتى هو هنايا، نخليو منو شي لقيطات. نجر تيبان لي شي حاجه اللي بيت. هادي باغ اكزومبل هنا عجبني، غادي ندير نقطع هنايا. نحيد هذا اللي ما عجبنيش نحيدو، نجي لهذا نحطو حتى هو، نعاود ليه من الاول، نقطعو الصوت. نجر حتى لهنايا ونحبس. صافي. هنا بغيت نخليه غادي نقطع. خاص تيليكسيوني فيديو، اللي ما سيليكسيونيتيش ما يقطعش. نمسح هادشي. اول حاجه غادي ندير هنايا، ندير واحد الشيء الغالونتي باش الفيديو يكون واعر. تجي هنايا كتجيب لا سوري تاعك لهنايا باش تسيليكسيوني البلاصه فين بغيتي دير الخطر السطر الاحمر طويله بزاف. غادي نعاود نقطع، حيد، وغادي نجي ندير شي تاع الغالونتي. باش دير غالونتي باش الفيديو يكون غادي بشويه، كتجي لهنايا فين كاين هذا الفيتاس هذا، كدير لون، وغادي نديرو ما كايناش بيرسوناليزي. هيا سي انا ندير لي بحال هكا. الا درتي هكا الفيديو يكون بسرعه كبيره، نبدو هكا نديرو وي. فوالا دابا الفيديو شتيه ولا طويل بزاف، حيت ولا غادي يدوز بشويه، يعني ياخذ بزاف تاع الوقت. داكشي علاش نقطعو شويه حنايا. حنا بغينا ناخدو اللقطه، نمسحو هنايا نرجعو نشوف كي يجي دابا. دابا بشويه كيطلع، ماشي بحال ديك الساعه كان هنايا. رديت البال بلي الفيديو كيتزعزع. غنديرو ستابيليزي، هاتو على الفيديو دو فوا هادي باش نستابيليزيو شويه الايماج ما بقاش تحرك بزاف. بانت لي هنايا ستابيليزي. فوالا كتكليكي على ستابيليزي، هو يدير الاناليز، هو غادي يقلب باش يحاول ان الفيديو ما يكونش كيتزعزع بزاف، يكون ستابل. غنخليوه يدير الاناليز تاعو. هو دابا صار الاناليز تاعو باش يستابيليزي الايماج ما بقاش تحرك. غنشوفو كي ولات. بتجي تبدا من الاول، اجيب لا ستوري تاعك لهنايا اطلق لا ستابل بارابور تو تالور. شوف غادي نديرو قبل ومن بعد. نرجعو ستابيليزاتور هنا، دير ليه
البورسونتاج، ولكن باش تعرف باش يستابليزي ليماج يدخل فيها شويه. كل ما كنستابليزي كل ما كيدخل باش الفيديو ثاني يكون اكثر ما كيتحركش. نرجعو للستابليزاتور، غادي نرجعو ل 10%. 10% مزيانه. هنا غادي نقطعو حيت طويل شويه، غنسيليكسيونيه وغادي ندير ليه سوبريمي بالبيسي بالكلافيي باش نديرو ترانزيسيون، باش ننتقلو من الايماج لايماج اخرى. غادي تجي لهنايا ترانزيسيون وغادي تختار، ناخدو بحال باغ اكزومبل هادي، غادي تجرها تحطها هنايا وسطهم. واش كيدير دابا الترانزيسيون من وحده من الايماج الاخرى. هادي ما عجبتنيش، نديرو هادي نسوليكسيوني باش تحيدو وتمسحو من الكلافي تاعك. نجربو هادي نحطو وسطهم، نجي لاسفل هنايا ونعاود نطلق. فوالا هادي زوينه. ندير هاد القلب باش ميكونش طويل بزاف. ترانزيسيون تقدر تصغرها، ترانزيسيون من ليماج ليماج، الانتقال من الايماج لايماج غتكون بواحد السرعه كبيره. دابا نشوفو كي ولات تي ترانزيسيون دغيا. غنرجع كيما كانت زوينه فاش كانت طويله شويه. طولوها بحال هكا هكا مزيان. حتى هذا تاع الفيديو كيتزعزع. غادي نديرو ليه شويه تاع ستابيليزاتور، نوركو ثاني جوج المرات ونجيو للستابيليزاسيون ونوطاو كليكي هنايا وهو غادي يدير تاع التريتمون. غادي نخليو يدير ستابيليزاسيون ونقدروا نخدموا بيان سور على الفيديو بلما هو كيخدم يدير ستابيليزي ليماج تاعنا. غادي نخدموا غادي نديرو تيتر. غنرجعوا للتيتر هنايا، كتجي التيتر هنايا كتجرب هذاك لي بيتي بحال هذا الناس اللي كيديروا الفلوق بحالي ولا اي حاجه. غادي نرجعوا للأول تاع الفيديو باش تمشي للأول تاع الفيديو ولا تمشي للاخر تاعو. كتدفع هكا بلا سوري كتجرها اليمين ولا اليسار. حنا غادي نجيبو هذا هنا ولا تقدر توطى النيشان وغادي يولي لك كما بيتي. ترانزيسيون غادي نشد تيتر باردون، غادي نشدو غادي نجيبو لهنايا فين بيناه يجي لك للراس فين درتي الخط الاحمر. تقدر بيان سور تسيليكسيونيه بيتي يكون طويل ان التيتر يبقى شحال ولا يجي دغيا ولا يمشي دغيا. غنوطاو عليه دو فوا وهنا تقدر اللي دير لي بيتي دير. نديرو باغ اكزومبل انترو فلوغ توضع على السميه الثانيه اللي بيتي. نديرو باغ اكزومبل السميه تاع لاشين تاعي جعفر فلوغ وهنايا ندير لي بيتي. حنا غادي نمسحو هذا بيان سور. فاش تورك عليه تقدر تصغر اكتبها ولا تكبرها تصغرها. تقدر ميم تبدل الكولور، تجي لهنايا الكولور دير هكا حمر ولا صفر شويه هكا. وهادي ندخلو نديروها بشي كولور اخر نوطاوها ثاني هنايا ونديرو نقدر بحال هكا تحركات. غادي نعاود نجرها فوالا. غادي نديرو واحد القلب نجرو عليه شي هنايا ونديرو عليه هنايا هنا فوالا. غادي نصغروها نخليوها هنايا بحال هكا. نشوفو دابا كيفاش ولات. وغادي نديرو اوكي. هنا تقدر تبدل الحروف ديرهم كما بغيتي. يجيو هنايا دير اي بلاش تيكات دي تخوك زوينين فرونشمون شي حاجه واعره. ندخل فلوق زوينه هكا بالابيض ومدوره بالكحل. نخليوها ونديرو اوكي. عندك بزاف اي حاجه اللي ديرها عندك هنايا كاع لي تيتر ايفي. انا الايفي غادي نجيو لهذا باغ اكزومبل بينا نبدلوه. خلينا نشدو شي حاجه شي واحد من هادو ندير ايفي تاع هاري بوتر بحال هكا. هاري بوتر ونجيبوه كيبدل بحال الفلتر تاع انستغرام. نقطعو حيت طويل شويه. مشات لينا الترانزيسيون تاعنا ماشي مشكل. الا بغيت ترجع للور كدير كوموند زد غيرجع لك الفيديو. ونديرو مزيكا. دابا غادي نمشيو نشوفو المزيكا شنو فيها. الباتري تاع الكاميرا خوات خصني نبدل الباتري. فوالا دابا بدنا الباتري سي بون. رجعنا
نديرو شي مزيكا، نقلبو على شي مزيكا باش تيليشارجي المزيكا كيما قلت لكم. طاطاو دو فوا دوبل كليك كتيليشارجا. نسمعو شي وحده اخرى. واعره المزيكا هادي فيفا. نجيبوها لتحت كتحطها بوم وكتولي الفيديو تاعك. نشوف واعر. ودابا غادي نوريكم كيفاش تقدر تيليشارجي ابونتوا من يوتيوب. غادي تدخل الفيديو، تمشي ليوتيوب، غدير ابونتوا، غتكليكي على الفيديو اللي بيتي بحال هكا. هذا مزيان، انا واحد القلب زوين باش دغيا تيليشارجي دغيا تجي لهنايا في كان يوتيوب من بعد. وغادي دير بي وغادير اونطري ديريكت على حك في التيليشارجمون. انا تقدر تيليشارجي ام بي 3 ولا بيتي لا ميوزيك ولا شي حاجه. غتجي الفيديو، حنا بلا نتيليشارجيو الفيديو وغادي نتيليشارجيوها 720 ايماج بي. كيلوح لك الاشعارات بحال هكا، ما تمس حتى حاجه، انت بقى على تيليشارجي يحل لك باج نسدوها صافي هايك تيليشارجات. هنا غادي نخرجوا من لاباج تاعنا. ها هو الفيديو تاعنا اللي بينا تيليشارجا دغيا. ملي كنزيد بي من بعد يوتيوب كتيليشارجي ببساطه. دابا غادي نمشيو نقلبوا على الفيديو اللي تيليشارجينا من يوتيوب تاع ابونتوا. غنجيو لهنايا امبورتي، غادي دير امبورتي دي فيشي ميديا، غنسيليكسيونيو هو هنايا، غادي نجيبوه بام. ما بغاش ما بغاش حيت فيه واحد ليموجين في السميه تاعو. حنا غادي نجيو غادي نعاودو نسميوها، نديرو هكا، نديرو غونومي، نحيدو هاد الايموجين وغادي نديرو هكا. دابا غادي نديرو اكسبورتي نجربو. فوالا نكسبورتيو، ها هو صافي. ديك الايموجين هي اللي كانت مبلوكي انا. دابا اش نديرو؟ غادي نجيبو ونحطوها تما فين بينا طويله بزاف. غنوطاو من هنايا، غادي نصغرو. لا جبنا لهذا الصوت غادي نجيو من هنايا، غادي نصغروه من هنايا. ها نشوف واش حاتي هنا. فوالا، ولكن شفتوها طلعت لنا بالخضر، خبات لنا الايماج تاعنا، حنا ما بيناش هكاك. ديك فيلموغا ما كاين حتى مشكل. توطا دو فوا على الفيديو تاعك اللي بيتيه وغادي تجي دير هنايا انكريستاسيون. هو ديريكت يحيد لك الخضر ويخلي لك الفيديو تاعك. ندير باش عطي لنا. فوالا نجي دابا نديرو واحد القلب. سواء تقدر تخليها هنايا، سواء تقدر توطا دو فوا على الفيديو تاعك وتجي تصغرها ونحطوها هنا في الوسط. فوالا الوسط على ليماج. ونشوفو دابا واش عطينا. فوالا، كنتمنى يكون الفيديو عجبكم بزاف. ما تنساوش تابوناو ولايك لايك لايك وبارطاج. باش نكسبورتو غادي نمشي لاكسبورتي. هنا هادي اول حاجه كيعطيك هاد لاباج هادي كتشوف هاد الصفحه هادي، غادي تدخل تحل لك ديريكت الفورما. غادي نختاروا ام بي 4. اي حاجه اختاروا ام بي 4 على قبل يوتيوب، حيت الا درتو شي حاجه اخرى لا ما تخدم لكمش على حسب لاش بيتو. ولكن ام بي 4 اون جينيرال كتخدم في جميع لي ريزو سوسيو. دير ام بي 4 بيريفيريك. هادشي حنا كامل ماش نمسوه. نرجعو ام بي 4. هنا غادي تسمي السميه تاع الفيديو اللي بيتي انترو فلوغ. تقدر ديرها ديريكت في يوتيوب ولا بيتي تكونيكتا من هنايا، كدير الكونت تاعك ويلوح عليك في يوتيوب ديريكت، ما كاين حتى مشكل. سي بون. الفيديو تاعنا فيه 20 ثانيه. البارامتر الا بيتي يكون ميور كاليتي اوبتيمال، ميور كاليتي و كوريكت. حنا غادي نديرو توجور اوبتيمال، ولكن كوريكت مزيانه. كيكون الفيديو ما كيكونش ثقيل بزاف، ما فيهش بزاف تاع الجيجا. نديرو وي، ما نمسوش لي ريغلاج اخر. كندير اكسبورتي. فوالا كما كتشوفوا الفيديو كيتاكسبورتا دابا دغيا بسرعه كبيره. فوالا الفيديو تاعنا اكسبورتا الخوت كامل مكمول. هو هذا. ندخلو نشوفو دابا كي داير.
فوالا كنتمنى نكون شرحت لكم شويه كيفاش خدام لوجيس تاع المونتاج، كيفاش تقدر تمونتي. اللي عجبو الفيديو يدير يخلي لي لايك ويتابونا للناس اللي ما ابونيونس، يلا كاملين تابوناو وبارطاجيو الفيديو باش هكا شي واحد الا بيعرف احسن لوجيسيال باش يبدا المونتاج هو هذا يتعلم حتى هو. الا كان عندكم شي اسئله ولا شي حاجه ما عرفتيهاش ولا بتعرفها خلي عليه في الكومونتير، وعلاش ان شاء الله نزيد لكم فيديو اخر نهضروا فيه بالديتاي. المهم كنتمنى يكون الفيديو تاع اليوم عجبكم بزاف، ما تنساوش ابوناو وتخليو لي لايك، ولا عندكم شي سؤال تعاودوا تخليوه في الكومونتير غادي نجاوب لكم عليه ولا ندير لكم عليه فيديو جديد ان شاء الله. تشاو، تهلاو في راسكم وكونوا مرضيين الوالدين.